صباح عبد الله العلي. أهل المنطقة يعني هم يتقدمون بس يفشلون، يعني على طول يفشلون، ونحن ما ننطيهم بلدنا. احنا قدمنا شهداء كثير ولسه نقدم شهداء، ومستعدين كلياتنا نروح شهداء فدا بلدنا وأرضنا، ما ننطيهم أرضنا. هم يفشلون، كل ما يتقدمون خطوة يفشلون ويرجعون لورا، وإن شاء الله يظلون يفشلون على طول، ونحن ما ننطيهم شبر من أرضنا. متحدين نحن كلياتنا، نحن كلياتنا متحدين إيد وحدة. يكون عمل إرهابي يعني خلية نايمة يعني فاتت فجأة على رفاقنا الأمن الداخلي واستهدفوهم. بده يبني نفسه من جديد عندنا ببلدنا، بس نحن ما راح نخليه، ما راح ننطيه أي فرصة إنه يبني حاله ببلدنا من جديد. عندنا استعداد نواجه التركي ونواجه داعش مقابل أرضنا وعرضنا. احنا مستعدين قلبا ومستعدين كلياتنا جسدا وقلبا، مستعدين لمحاربة داعش والتركي للأبد. لا التركي ولا داعش يأخذ أرضنا. قدمنا شهداء لما قلنا بس، ولسه هنقدم شهداء كلياتنا فدا وطننا. حسن الحسين، لأنه فشل مخططه بالقصف وبالطيران، فلجأ لهي الحيلة أنه يستهدف الشعب بإحياء داعش من أول جديد. فهذا أكيد مخطط من يدل عن خباثة السياسة التركية. طبعا عدونا الأساسي هو داعش. طبعا راح نكون مستعدين طبعا وكامل استعداداتنا ضد الهجمات هاي وضد فكرة إحياء داعش عندنا.